اجي تشوف هذا المسمار اللي نابت لك في قاع رجلك وكينغز فيك بحال الشوكة. مسمار الكيف راه ما كيضحكش، كيخليك تغوت اح مع كل خطوة وتولي تمشى معوج، كتولي تمشى بحال البطريق، خايف غير تحط رجلك على الارض. المشية كتعواج والركابي كيعياو، كلشي غير بسبب هاد الضيف الثقيل اللي سكن لك في القادم. عارف علاش نبت؟ حيت قهرتي رجلك بصباب الضيقين ومزيرين غير على قبل style. الزيار كينبت المسمار ورجلك مسكينه كتاكل الدق. اول حاجة لوح عليك دوك الصبابط اللي كيعصروا الصباع. تهلا في رجلك بصباط واسع ومريح، خلي صباعك يتنفسوا شوية قبل ما يريب الساس. الحل طبيعي وموجود في الدار. رطب رجلك في الماء دافي والملحه كل ليلة. خلي هاد المسمار يرطاب ويسلم راسو للجراحه الطبيعية. دير عليه طرف ديال الحامض ولا بصله مسقيه بخل التفاح وربط عليه بالليل. هاد الخلطة السحريه غتاكل لك داك اللحم الميت من الجدر بلا شقه بلا حريق. شوف دابا القدم كيف رجع رطب بحال ديال الدراري الصغار. تمشى وزمجر مع راسك، ما بقاش الحريق اللي يوقفك ولا مسمار الكيف اللي ينغزك. صحتك في رجليك، رد ليهم البال قبل ما يولي المسمار هو اللي كيسوقك. جرب هاد الدواء و partager الفيديو مع داك صاحبك اللي ديما كيعرج ومخبي مسمار الكيف في صباطو.